بسم الله الرحمن الرحيم. ازيكم يا شبابنا؟ دلوقتي ان شاء الله هنتكلم عن موضوع هو بسيط جدا. بكل امانه كان في المنهج القديم حاجه كبيره، ولكن دلوقتي الموضوع اتلخص بالنسبه لك لمجرد انوميريت. هنتكلم مع بعض يا شبابنا عن حاجه بنسميها هورسنس اوف فويس. زي ما قلت لك قبل كده ان كلمه هورسنس دي ليها حشرجه او خشونه في الصوت، تلاقي الصوت ضعيف وطالع من العيان بالعافيه. فبنعرف الهورسنس دي عباره عن ايه؟ ان هو بيكون ويك يعني ضعيف، لو بيتشد. كلمة لو بيتشد يا شبابنا يعني الحدة قليلة يعني خشن. الهاي بيتشد ده اللي هو المسرسع، اللو بيتشد ده اللي هو الخشن. ده بسبب incomplete بقى coaptation of the vocal cord. كلمة coaptation يعني عدم تناسق حركة الأحبال الصوتية. يعني بالبلدي الأحبال الصوتية مش بتتحرك كويس، فصوت العيان بيطلع وحش في صورة ايه؟ هورسنس. طب خد بالك بقى، ايه الايتيولوجي او الاسباب اللي تعمل موضوع الهورسنس ده يا شباب؟ اشهر سبب، وركز كده معايا عشان اللفه اللي جايه دي، اشهر سبب يعمل موضوع الهورسنس ده حاجه اسمها لارينجيال كوزس. يعني ايه؟ يعني اسباب تعمل لي اوبستراكشن في منطقه اللارنكس. يعني لو اللارنكس بتاعنا مقفول هيحصل موضوع الهورسنس ده. ولكن كاتب لك كده اكسبت. يعني ايه اكسبت دي؟ يعني في حاجات تعمل لك لارينجيال اوبستراكشن، يعني في حاجات تقفل اللارينكس بس ما تعملش موضوع الهورسنس ده. تاني، اول حاجه تعمل الهورسنس كاتب لك كده لارينجيال كوزس اوف اوبستراكشن، يعني اي حاجه تعمل اوبستراكشن في منطقه اللارينكس ما عدا يبقى الحاجات اللي انا هقولها ده اهي تعمل لارينجيال اوبستراكشن بس من غير هورسنس. السؤال بيجي كده في الامتحان، يقول لك enumerate causes of laryngeal obstruction without hoarseness. قال لك لو عندك bilateral abductor paralysis، دي العضلات اللي بتبعد الاحبال الصوتيه عن بعض، سوبرا جلوتيك وسب جلوتيك تيومر ما وصلش للكورد. قلنا لو انت فاكر في الاورام عشان يحصل هورسنس لازم يوصل للكورد. او لو حصل مشكله اسمها لارينجوسكليروما بس سب جلوتيك. لما اقول يا جماعه سب جلوتيك يعني تحت الفوكال كورد، عنده مشكله تحت الفوكال كورد، يبقى ما عنديش مشكله، مش هيحصل هورسنس بس في اوبستراكشن، بس بشرط ان هي doesn't interfere with the movement of the cord. ولكن كده كده العيان ده بعد فتره اللارينجوسكليروما دي هتوصل للفوكال كورد، فبقول لك اهو اكسبت الليت كيسز، يعني في الاخر هتاثر على الفوكال كورد وتعمل هورسنس. يبقى نقول تاني ونراجع مع بعض. هورسنس هو صوت ضعيف، الحده قليله يعني خشن، بسبب incomplete coaptation of the vocal cord، الحركه مش مظبوطه. اول حاجه تعمل هورسنس ان يكون في لارينجيال اوبستراكشن، يعني قول كده لارينجيال اوبستراكشن، ما عدا حاجات بتعمل اوبستراكشن من غير هورسنس، زي البايلاترال اب دكتور باراليسيس، سوبرا او سب جلوتيك تيومر ما اثرش على الكورد، لارينجوسكليروما تحت بس ليت ممكن تاثر عليه وتعمل لك المشكله دي. الحاجه الثانيه ودي من اشهر الحاجات، اوفر يوز اوف فويس، استخدام الصوت كتير، اللي هو بيستخدم بصوره مستمره زي التيتشر المدرس، اوكيجنال زي شاوتنج، يعني واحد مثلا بيصرخ جامد ممكن من مره واحده، او واحد مثلا مقرئ هابيتشوال دي معناها مكرر، اوكيجنال يعني حاجه مره واحده. الحاجه اللي متهمه دايما في كل حاجه الكحول وتوباكو، او يكون في جنرال ويكنس، عنده ضعف عام، الضعف ده اثر على الكورد كمان، زي مايسينيا بس بيسموها بقى لارينجايز. يعني احنا عارفين مايسينيا جريفز، لا في مايسينيا لارينجايز، دي معناه ان هي اثرت على الفوكال كورد اللي او العضلات اللي بتحرك الفوكال كورد بتاعنا. في حاجه عندنا اسمها كونفاليسنس، دي حاله الارهاق العام، او مايسينيا جريفز مرض ضعف العضلات، ميكزيديما نقص الثيروكسين، او احتمال يكون ليك اوف ميوكاس سكريشن، مفيش افراز للمخاط زي الاتروبين مثلا، من الاعراض الجانبيه بيعمل دراينس. كريكو اريتينويد جوينت ليجن، مشكله ده مفصل لدور في الحركه بغض النظر عن الاناتومي، هو بين الكريكويد والاريتينويد كارتليج، زي ارثرايتس او فيكسيشن، او قرح في اللارynx وهنتكلم عنها. والقرح دي احتمالات كتير بقى، خد بالك لان القرح دي اوقات بتيجي ديفرنشال دايجنوزس، او قول لي اسباب القرح في اللارynx. قد تكون تروما وانا بستخدم آلة رف، او فورين بادي، او كونتاكت حاجه لزقت او دخلت في منطقه اللارynx. انفلاماتوري اكيوت زي الدفتيريا والهربس، كرونيك زي التي بي والسيفيلس والليبروزي، او مالجنانت لا قدر الله سرطانيه، او بلاد ديزيزز في الاجرانيولوسايتوزس اللي هو البون مارو ما بيصنعش جرانيولوسايت اللي هو البلاد سيلز،
او سكين ديزيزز زي البيمفيجاس، دي كلها بتعمل قرح. ممكن يكون الموضوع فانكشنال، يعني وظيفي يعني ايه؟ مفيش تناسق في الحركه، الفانكشن مش مظبوطه. تمام. زي ما عملنا في موضوع الهورسنس ده، هنتكلم على الموضوع التاني اللي اسمه سترايدول بقى. سترايدول زي ما قلت لك الان مخنوق، مش لاقي ياخد نفسه، في بارتشال ايروي اوبستراكشن. طبعا بقول بارتشال مش كومبليت، لانه لو قلب كومبليت هيموت خلاص. فالصوت بقى المره دي هاي بيتشد نويزي بريزنج. العيان ده بيكون داخل عندك في العياده، انت سامع الصوت بتاعه نويزي، مش لايح يتنفس بسبب بارتشال ايروي اوبستراكشن at or below the larynx، يعني ممكن يكون في منطقه اللارynx او تحت شويه. بيكون ايه السبب في الصوت ده؟ ان في turbulence في الاير فلو، الصوت الهواء مش ماشي كويس. فالهواء اللي مش ماشي كويس او المكان ضيق، بسبب زي ما قلنا البارشال اوبستراكشن، يظهر هذا الصوت اللي هو صوت مين يا شبابنا؟ السترايدور. وانا هبقى انزل لكم برده فيديوهات تبين لك الصوت بتاع الهورسنس والصوت بتاع السترايدور نفسه. يبقى تعريف السترايدور تاني اهو: هاي بيتشد نويزي بريزنج بسبب بارشال ايروي اوبستراكشن، يا اما في منطقه او تحت اللارynx، ده بينتج من توربulence، عدم تناسق حركه الهواء بسبب البارشال اوبستراكشن بتاعنا. السترايدور بقى ليه اسباب كتير. اول حاجه لارنجيال، مشكله في اللارynx، ودي الاشهر منها بقى مين؟ كونجينيتال، خلقيه، طفل مولود مش لاقي ياخد نفسه. هقول لك معلومه صغيره عن كل واحد. في حاجه اسمها كونجينيتال ويب. ويب دي تلاقي شبكه زي ميوكاس ممبرين كده موصل بين الفوكال كورد ببعض. لارينجو ماليشيا، ضعف في حركه الاحبال الصوتيه. سب جلوتيك ستينوزس، يعني منطقه الفوكال كورد اهي تلاقي الدنيا تحتها ضيقه، دي اسمها كده سب جلوتيك ستينوزس. هيمانجيوما، ورم فاسكولار، او باراليسيس لا قدر الله، شلل. تروما، جسم غريب دخل، فورين بادي. حادثه، اكسيدنت. سيرجري، لو انا بدخل رف انسترومنت، او عملنا لو فاكر هاي تراكيستومي، يعني عملت تراكيستومي عالي شويه، ممكن يعمل لك برضه نفس المشكله. انفلاماتوري، اكيد هتبقى لانجايتس. ايديما، يعني تورمات في المكان. الايديما دي لها كذا سبب. واحد خد خبطه، ممكن واحد عمل حادثه مثلا، خد خبطه جامده في الرقبه، انت مش شايف جرح بس حصل ايديما في منطقه مين؟ اللارنكس. او التهابات، او حساسيه، او ميكانيكال طبعا. نيوبلازم لا قدر الله، اورام ما بينها البيناين والمالجنانت. بيناين حاجه اسمها مالتيبل بابيلوماتوما، الكلام ده كله كان بيتشرح زمان، دلوقتي عليك انوميريت بس. مالجنانت طبعا كارسينوما. نيوروجينيك زي بايلاترال اب دكتور باراليسيس، او نيورو ماسكولار حاجه اسمها لارنجيزماس سترايديولاس، ده واحد بيكون عنده سبازم في العضلات تقفل منطقه اللارنكس. سبازم زي السبازم اللي بيحسوا لعيب الكوره كده، بس حصل في عضلات اللارنكس ايه؟ نفسها. الاحتمال الثاني بقى يكون المشكله في التراكيه. تراكيه يعني اللارنكس نفسه سليم، بس انا دلوقتي تحت اللارنكس عند القصبه الهوائيه هي اللي فيها مشكله، اللي هي التراكيه. برضه ممكن يكون كونجينيتال، خلقي، ويب او ستينوزس، نفس الكلام. ويب يعني ميوكاس ممبرين ما حصلوش كاناليزيشن كامل، او ستينوزس مكان ضيق. تيومرز، اورام زي الهيمانجيوما اللي هو ورم فاسكولار، او الكارسينوما. فورين بادي برضه، او كومبريشن من اوتسايد، ودي مشهوره جدا، حاجه ضغطه على التراكيه من بره التراكيه. طب ايه اللي يضغط؟ قال لك والله حاجه في الرقبه، او ورا الاسترنم، او في الميدياستاينم اللي هو ما بين التو لانجز. في الرقبه ممكن تبقى انلارجد ليمف نود، او ثايرويد كبيره، او سيلولايتس. سيلولايتس ده هنتكلم عنها بعد شويه في حاجه اسمها لودفيكز انجينا، بيبقى فيه التهابات قويه جدا في منطقه الرقبه، فالالتهابات دي بتبقى في الكونكتيف تيشو، بيحصل اديمه جامده فتضغط على التراكيه. ورا الاسترنم لو في جويتر واصل للمنطقه دي، او سويلنج في السايميك جلاند. في الميدياستاينم برضو جلاندز كبيره، بالذات الليمف نودز، او اي غده في المنطقه. ميدياستاينال تيومرز لا قدر الله، او انيوريزم في الاورطه، ودي اخطر حاجه. برونكيال بقى، لا انا عديت التراكيه دخلنا في البرونكاي. البرونكاي بقى هي اللي فيها مشكله. انهيلد فورين بادي، او كومبريشن برضو بتيومر، او لا قدر الله برونكيال ازمه. برضو زي ما قلت وباكد، زي ما انت شايف انا مجرد بقول انوميريت. ليه بقول انوميريت بس؟ لان الكلام ده كان بيتشرح زمان، وكان مطالب منك تعمل ديفرنشال دايجنوز لكل واحد. ده كان موضوع صعب جدا، هو لخص لك الموضوع، ولكن الموضوع من الاهميه بمكان كبير جدا، يعني مهم جدا يا شباب. الحاجه اللي بعد كده برضو بنفس السيستم وبنفس الانوميريشن، بنتكلم عن قرح بتحصل في منطقه الاورو فارنكس، فبنسميها كده اورو فارنجيال ألسر. برضو الموضوع ده كان بيتعمل له ديفرنشال دايجنوزس، بس دلوقتي عليك اسباب فقط يا شباب. القرح، واحد يجي لك كده في العياده بيشتكي من قرحه في بقه، برضو من الحاجات الرخمه.
لان لها اسباب كتير زي ما تشوف. رقم واحد انفكشن، فيرال وبكتيريال وفانجل. الفيرال احنا بنعمل انوميريت بس، يقول لك كده حاجه اسمها هيربانجينا، هيربس سيمبلكس سواء برايمري او سكندري، هاند فوت اند ماوس ديزيز، ده بيكون قرح في الايد والرجلين وكمان الماوس. بكتيريال فينسنت انفكشن، تي بي وسيفيلس، او فانجل بيسموها كده كانديديزس او بنسموها مونيليزس، اكيد عديت على الكلام ده في الباثولوجي زمان. الاميون، ودي من اشهر الحاجات اللي بتشوفها، افصص ألسر، افصص ألسر او بهست سندروم اللي هو بيسموها بهجت، اللي هو مرض بهجت. تروما يعني اصابه سواء فيزيكال او كيميكال او ثيرمال. فيزيكال زي عضه في منطقه التشيك بنحله او حاجه. جوجد توث يعني في سنه شارب. الفيتنج دينتشر مركب طعم اسنان بس مش راكب كويس. كيميكال بالسيلفر نايتريت اللي كنا بنستخدمه في الابستاكسز. فينول واسبرين. هوت فود او فلويد او ريفرس سموكينج اللي هو بتلاقي دخان كتير بيتراكم في المنطقه دي بيعمل ثيرمال ألسر. او سكين ديس اوردرز، في منها يعني مشاكل اصلا في الجلد وداخله بالمره في الاورال كافيتي. زي مين؟ حاجه اسمها اريسيما مالتي فورم، ليتشن بلينس، بيناين ميوكاس ممبرين، بيمفيجويد، بولس بيمفيجويد، ليوباس اريثروماتوزس. كل ده حتى مش احنا اللي بنعالجه، بنبعته للناس بتوع الديرما. بلاد ديس اوردرز بقى زي الليوكيميا، اجرانيولوسايتوزس، بانسايتوبينيا، يا اما بتكرروا معانا سايكليك نيوتروبينيا او سيكل سيل انيميا. دراج الرجي، حساسيه من دواء، بيستخدم غسول للفم عنده حساسيه منه، معجون اسنان، او رياكشن لسيستميك دراج ظهر هنا. في بقى مسلينيوس اسباب تانية، اورام، نقص الفيتامين، راديشن، كانسر لا قدر الله، دي ام، ويوريميا.